اليوم رح نقرأ أول قصة برمضان. القصة اسمها عدنان وطبق رمضان، والقصة من كتابة هيا صالح ورسوم علي الزينة. القصص هاي وكل القصص رح نقرأها برمضان موجودة على تطبيق نوري، اللي أنا كأم هون بأستراليا بحتاج دائما إنه أشارك بنتي بقصص باللغة العربية. فلو حبيتوا إنك تشوفوا قصص كمان، روح على تطبيق نوري ورح تشوفي قصص كثيرة عن رمضان وعن العيد وعن غيرها. يلا نبدأ. بسم الله. صباحية. عدنان وطبق رمضان. انتشرت الزينة في كل مكان، فغدا أول أيام شهر رمضان، شهر رمضان الكريم. قالت سارة بفرح شديد: ياي، ما أجمل زينة بنايتنا! أرجوك بابا، قال عدنان بحماسة، خذنا لنشاهد الزينة في السوق والشوارع. جزارة أولاد حسن، فوانيس سعيد، كنافة وقطايف، كل هاي الأشياء برمضان. انتوا شو في عندكم برمضان؟ قرر عدنان أن يصوم طوال النهار، رغم أنه شعر بالجوع الشديد، فهو منذ الصباح لم يأكل لقمة واحدة ولم يشرب قطرة ماء. سمع معدته الفارغة وهي تقرقر. تخيل الأطباق فوق طاولة الطعام عند أذان المغرب، يتوسطها طبق الملوخية الساخنة. ياه، كم سيكون وذاقها لذيذا! كركر كركر كر بطن عدنان. لو سألت عدنان ماذا تريد أن تأكل على الإفطار، لأجاب ملوخية، وعلى الغداء ملوخية، وعلى العشاء ملوخية. اقترب موعد الإفطار، لكن هل فاحت رائحة الملوخية في البيت؟ لا، رائحة البامية هي التي فاحت. وقف عدنان عند باب المطبخ وقال بغضب: مستحيل أن أفطر اليوم، أنا لا أحب البامية أبدا أبدا أبدا، أريد ملوخية. بامية. قبل المغرب بقليل طلبت منه أمه إيصال طبق من البامية لجارتهم أم خليل. حمل عدنان الطبق وصعد إلى الطابق الثاني حيث تسكن أم خليل. قال عدنان: تفضلي، هذا من ماما، تقول لك كل عام وأنت بخير ورمضان كريم. ردت أم خليل: شكرا لك ولأمك، كل عام وأنتم بخير، انتظرني قليلا. وأسرعت إلى المطبخ قبل أن تعود وهي تحمل طبقا بين يديها. وقالت: عدنان، لو سمحت خذ طبق المكرونة هذه لأم وسيم في الطابق الثالث. قال لها عدنان: لا طبعا لا. قال عدنان لأم وسيم: السلام عليكم، هذا من أم خليل. وأضاف: كل عام وأنت بخير. قالت أم وسيم: وأنت بألف خير، انتظر لحظة. ثم أعطته علبة مليئة بالقطايف وطلبت منه أن يوصلها إلى جارتهم أم جورج في الطابق الرابع. قال لها: لا طبعا لا. أخذ الطبق وفي طريقه شم عدنان الرائحة التي يعشقها، رائحة الملوخية. كانت تفوح داخل البناية، فوقف وأغمض عينيه وهو يتخيل العلبة بين يديه مملوءة بالملوخية. الله! صعد عدنان الدرج وهو يشعر بجوعه يزداد ويزداد. لم لم تطبخ ماما الملوخية؟ وصل أخيرا وطرق الباب، ففتحت له أم جورج. قالت: شكرا يا عدنان، كل عام وأنتم بألف خير. وأعطته زبدية من المهلبية ليوصلها إلى أم زينب التي تسكن في الطابق الأخير. يا مسكين يا عدنان، اطلع انزل على الدرج. وصل عدنان إلى بيت أم زينب، كانت أنفاسه تلهث وتلهث. أخذت أم زينب الزبدية منه وأعطته وعاء مغطى بإحكام. قالت: هذا لأمك،
سلم عليها كثيرا وانتبه عند نزول الدرج. عاد عدنان إلى البيت متعبا، طبعا لقد ذهب إلى كل البيوت في العمارة. تناولت أمه الطبق وقالت: حبيبي عدنان، خذ طبقا لحارس البناية يا نعمان. نزل عدنان الدرجة درجة درجة، ثم الدرجة درجة، وقدم الطبق لنعمان، ثم صعد الدرج درجة درجة. عندما عاد عدنان إلى البيت كان وقت أذان المغرب قد حان، فاتجه إلى مائدة الطعام وهو يشعر بضيق شديد. لماذا حسب رأيكم؟ الملوخية. فاتجه إلى مائدة الطعام وهو يشعر بضيق شديد، لكنه فور أن نظر إلى المائدة لم يصدق عينيه. على الطاولة كان في الوسط طبق من الملوخية. صاح عدنان: ياي ملوخية! قالت أمه: عليك أن تشكر أم زينب، فهي من أرسلت لنا هذا الطبق. وأضافت وهي تسكب له طبقا من الملوخية: سيما مقبولا وإفطارا شهيا. ماما، سأصوم غدا أيضا، فهل تطبخين لنا الملوخية؟ قال عدنان وهو يضيف عصير الليمون إلى طبقه. ضحكت أمه وقالت: رمضان كريم. وهيك خلصت قصتنا مع عدنان واللي بحب الملوخية كتير. وانتو احكولي انتو اي طبق بتحبوا برمضان، شاركوني واحكولي انتو كمان لمين اعطيتوا اطباق لذيذة هذا الشهر. بستنى منكم أجوبة. إلى اللقاء.